السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وسلم يا رب تسليما كثيرا على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والرسل. من داخل اسكندرية أجدد التحية لحضراتكم، وحشتوني جدا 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 جدا، وأسبوع جديد سعيد عليكم مليء بالإنجازات وتحقيق الأمنيات. علاج الشخير. الشخير مشكلة بتقابل الكثير جدا من المرضى، ولها مشاكل رهيبة جدا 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 جدا. في بعض حالات المتزوجين الشخير بيؤدي إلى الطلاق، بيؤدي إلى انقطاع العلاقة الحميمية، بيؤدي إلى عدم قبول الزوجين للآخر. الاتنين مش قابلين بعض، ده بيشخر فكرهه والتاني محرج منه فبيؤدي الكره. الشخير بيؤدي لصداع مستمر، الشخير بيؤدي إلى عدم وصول الأكسجين إلى المخ وتغذية المخ، الشخير بيؤدي إلى عدم التركيز، الشخير بيؤدي إلى حالات التوتر والقلق والضيق وقد تصل إلى الاكتئاب. الشخير بيحرمك من النوم ودايما جسمك مكسر. الشخير بيقلل معدلات الأداء في العمل لأنه ما نامش أصلا. الشخير مشكلة رهيبة، وسأقدم لكم الحل طبقا لأحدث حاجة موجودة على مستوى العالم، وهي الكوبليشن. علاج الشخير بالكوبليشن. بس قبل ما اتكلم في اي حاجة، موضوع الشخير ده فكرني بحاجة منتشرة جدا على السوشيال دلوقتي، اللي هي ايه؟ الشكرة والأكة. الشكرة والأكة، بس الأولانية بالخاء والتانية بالحاء. بيقول لك ايه؟ ان الشعب المصري شعب معترض دائما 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 دائما، وايضا شعب عملي وبيحب الاختصار. لذلك لما بيحب بيعترض بالشكرة اللي هي بالخاء، ودائما ما يعقبها الأكة اللي هي بالحاء، فيجي مديك شكرة وراها أكة. وبيقول لك الأكة دي ده شيء مش عيب. ليه؟ لأن الأكة دي اختصار أنا حقا أعترض. شفتوا بقى؟ شفتوا ظلمتوا الناس اللي بيقولوا الأكة؟ فيجي مديك الشكرة وراها الأكة. شكرة أكة. ليه؟ شعب معترض على طول، 24 ساعة معترض، مش عاجبه أي حاجة، يجي مديك الشكرة ويديك الأكة كاختصار، بدل ما يقعد بقى إيه يجادل معاك، يديك شكرة وأكة. سيبك من الموضوع ده، نرجع لعلاج الشخير. علاج الشخير بالكوبليشن ليه مميزات عديدة. طب إيه هو الكوبليشن؟ هو استخدام الطاقة الحرارية مع وجود الماء. العلاج الشخير بالليزر، الليزر بينتج عنه درجة حرارة تصل ل 500 درجة، لكن الكوبليشن مع وجود المية، طاقة حرارية مع وجود مية، درجة الحرارة بتبقى 50 بس. المميزات إيه؟ ألم مفيش، غرز مفيش، تخدير كلي مفيش، بتعمل تخدير موضعي. أيضا لا مضاعفات، أنا كاتبهم مفيش حاجة تسقط مني. بدون بنج عام، تخدير موضعي، بدون ألم، بدون نزيف، مفيش نزيف، بدون غرز، بدون مضاعفات. سادس حاجة سرعة فائقة، بتروح في نفس اليوم، عمليات اليوم الواحد. طيب، الموضوع ده بيتم في مركز الدكتور هشام إبراهيم. الدكتور هشام إبراهيم، الدكتور هشام إبراهيم دكتوراه واستشاري علاج الشخير على مستوى العالم، رجل عالمي. واسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. ده موضوع التخصص يا جماعة، التشخيص والتخصص. ما ينفعش أنا أخد استشارة طبية أونلاين أو بالتليفون، لازم أروح للدكتور. طب أي دكتور؟ هل أروح لدكتور بطنة؟ أروح لدكتور عظام؟ لا، أنا بروح للدكتور المتخصص في علم الطب اللي يخصني، أنف وأذن وحنجرة. طبعا الكوبليشن مش بيعالج الشخير وبس، لا، ده غضروف الأنف، بيظبط غضروف الأنف. أي مشكلة في الفم برضو بيعالجها. كذلك اللوز، مشاكل الأنف والأذن والحنجرة كلها بتتعالج بتقنية الكوبليشن. الأستاذ الدكتور
هشام إبراهيم، وسأترك لحضراتكم في صندوق الوصف في أول تعليق الأرقام بتاعته والعنوان بتاع المركز وكل حاجة للتواصل. دمتم يا رب بصحة وعافية، ولا احتجتم أي طبيب ولا أي صيدلية ولا أي دواء، لا تنسوا ذكر الله والصلاة كثيرا على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والرسل. شكرا على طيب المتابعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.